السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم عندنا هاي اللعبة هجولة، يعني لعبة جدا جدا حلوة. يعني انت شوف شو تريد، يعني اذن السيارات كليتين يا تريدها. مثلا تريد السيارة، خلينا ناخذ هاي كامارو، هاي كامارو. تريد تدوس هنا تعديل فوق، هاي هنا اذا تريد الشخصية، هاي تحط اشكال بأنانة، دشداشة، اشكال والوان. عندك هاي هنا، أنا يعجبني هذا هيجي يعجبني. حلو، دوس على اللون، تريد لون السيارة يا لون اللي يعجبك، اسود، ابيض. بس اشوف الابيض حلو. اوكي ثواني، خلينا نسوي اخضر او لا او اصفر. دوس لون الانارة، يعني لون الطول، خلينا نسوي ازرق. حلو، عندك الملصقات، اشكال بالموضوع الملصقات باللي يعجبك تريد تحط. هاي لون الزجاج، لون العفو الزجاج يا لون، إذا أبيض، أسود، بس أسود مظلل أحلى. تعديل الداخلية، الداخلية مالتها شو تريد، اشكال. يعني السيارة تريد تسويها باللي يعجبك، شو تريد تسويها سويها. ما تعجبني أكثر شي الداخلية، تعجبني هاي الداخلية حلوة. دوس هنا العجلات، تريد تسوي شكل العجلات، انه تريد تسوي يعني حجم هذا، تريد تسوي هالقد، تريد تسوي هالقد، تريد تسوي عريض عريض عريض، تريد تسوي رفيع مال بايسكل رفيع. أنا عرض المحور تريد نطلع طابات، بس أنا لا أحفظ عدل هيجي هيجي عدل مال أوادم. هيج بس الأطراف شوي تخنق. محورها هي. عندك هاي هنا البريك، بالمناسبة تريد تبدل هذا كفر، اشكال والوان. يعني لعبة جدا جدا حلوة. لون الجنط تسوي ابيض احلى. لون الدخان تريد يا لون دخان، اذا ابيض، لون ابيض، احمر، اسود، اصفر، بس انا افضل الاسود احلى. رجوع الوزنية، هاي تريد جير عادي وموتر عادي، تريد ترفعها امام للامام، يعني امامي ترفعها هيج دبلات، تريد لا، بس انا اعوف هيج عادي. لو هنا تريد هجولة لو شنو سرعة، سوي سرعة او سباق. هنا كتابة، يعني حتى كتابة مثلا تكتب على الزجاج تكتب. يعني لعبة جدا حلوة، تعطي حفظ، هو صار كاتب ما شاء الله. تسوي أبيض، أفضل اللون الأبيض أحلى. بس تدوس رجوع، ها هي سوينا السيارة اللي نريدها، تعطي انطلاق. دوس لعب فردي، دوس تريد يعني الدنيا. خلني نسوي ليلة. هاي مراحل، شو تريد يا مراحل؟ تريد تسوي تصميم انت بوحدك مال هاي، يعني الخاص بيك، تسوي ماب تصميم. نوبة تريد نسوي صحراء لا نهائي. يعني لعبة جدا حلوة. هاي من تنزل تريد تصعد. او تحكم الدوس يكون هيج. صراحة جدا حلوة. بالمناسبة، اذا تريد شلون تثبت الاصطناعي كلش سهل. اختار سكان، اختار سيارة حلوة، أوه. تدخل على السوق بلاي، هاي السوق بلاي تدخل عليه. تكتب فوق، حتى لو السوق بلاي عربي عادي، اي شيء، اي سوق بلاي تكتبها. جولة، ثواني، من راح تبدي تكتبها جولة راح يطلع لك هيجي. يدخل، حتى ما طلع لك هيجي، يطلع لك بالعمودي هاي اللعبة، صورة مالتها لها جولة، تعطيه تثبيت وتفتحها وتلعبها. وها هي، وهاي. شكرا، شكرا لكم على مشاهدة. لا تنسى الاعجاب والاشتراك بالقناة. يلا باي.